تقي سلاخك بالسر واهل الضيعة ما يدرون. مين هذا العجي شو عم بيعمل؟ اجت الرزة شكله. عجي صغير ولحمه بيكون طري. يلا يا فهد.